ازيكم يا شباب، ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنتكلم على التابس في فيلمنت. طيب دلوقتي لو انت عندك فورم كتيرة جدا في الصفحة، او عندك مثلا كونتنت كتير عاوز تبناه، فانت لازم يبقى عندك تابس عشان تقدر ان انت تقسمهم، بدل ما يبقى انت عينيك تتظبط او اليوزر ميبقاش حاسس هو ان الصفحة عنده شكلها مريح والكلام ده كله. تمام. وعلى الاقل ان انت مثلا تقسمها له سيكشن، بس بدل ما انت مثلا ايه حطيت له كل الكونتنت بتاعته في حتة واحدة. تعال نشوف التابس بتتعمل ازاي في فيلمن، او هنعملها على الكونتنت اللي قدام لنا ده. احنا عندنا هنا سيكشن خاص بالكونتنت وسيكشن خاص بالميتا، فتعال كده نشوف ازاي ان احنا نعمل تابس عليهم. هنا التابس عاملة زي السيكشن شوية، فمثلا تعالى كده نعمل تابس بالشكل ده. محتاجين ان احنا بس نعملها import filament form components. تمام. بعد كده هنا نقول له عاوزين نعمل make، وهنا هتبدأ ان انت تحط التابس دي بتتكلم عن ايه. فانت مثلا هنا هتقول له post details. هنا التابس بترجع مجموعة من، مش سكيما على طول، بترجع تابس تاني، والتابس دي بيكون فيها array. ليه؟ عشان هي بتاخد مجموعة من التاب. فانت هنا ممكن تقوله عاوز اجيب التاب، وهنا هتلاقيه جايبه لك من filament form component slash tabs. تمام. او ممكن ان انت تتغاضى عن الموضوع ده، تقول هنا ايه tabs بعد كده باك سلاش تاب. تمام. اي حاجة من الاتنين دول. هنا انا هختار ان انا اشتغل بالتاب على طول. التاب هنا بقى ساعتها عامل زي السكشن بالظبط، بيرجع سكيما. هنا هقول مثلا basic info، وانا هرجع له سكيما. هاخد مثلا التايتل والسلاج، هاخد التايتل والسلاج هنا في البيزك انفو. هعمل تاب تاني هيكون فيه مثلا ميك، اخلي هنا الكونتنت، وانا مثلا اخلي فيها رجع السكيما. وانا هنديله rich editor مع مثلا السبنيل او الفايل ابلود ذات نفسه. وبعد كده هعمل تاب اخيرة مثلا، وهنا هيكون للميتا، هيبقى هنا في سكيما. وابدأ اختار select category والtags وكمان published ده احطهم هنا. اعمل كده format document، وبعد كده اشيل بقى السكشنز دي، انا خلاص كده مش عاوزها، اعملها comment. تمام. بعد كده هنا نروح نعمل refresh. فزي ما انت شايف هنا كده الكونتنت والميتا والبيزك انفو كلهم في مكان واحد، ولكن واخدين كولوم واحد. يعني هنا انا المفروض هو يكون عندي 3 columns. تمام. يعني انا هنا حاطط السكيما كلها ب 3 columns، او الفورم كلها ب 3 columns. فهنا لو انا حطيت كولوم واحد بس، هنلاقيه ان هو واخد الفول width زي ما انتم شايفين. طيب لو انا محتاج ان انا مثلا احط هنا 3 columns عادي زي الاول، فاعمل ايه عشان اخليهم ياخدوا الفول width بدل ما يبقى واخد كولوم واحد كده بس؟ بكل بساطة هروح كده على التابس، وهنا هقول له ان هو ياخد الكولوم span full، واعمل سيف كده. بعد كده هو كده هياخد الكولومز كلهم. بدأت ان انا اخلي الكونتنت بتاعي يبقى متقسم على كذا تاب. طيب هنا دلوقتي مثلا انا دايما لما باجي ادخل على الايديت بلاقي ان البيزك انفو دي هي دي اللي قدامي على طول. يعني لو عملت ريفرش هلاقي ان مثلا البيزك انفو دي هي دي الموجودة على طول اكتف. طب لو انا مثلا عاوز اخلي الكونتنت هي الاكتف، هنا بيقول لي عشان تعمل default active tab لازم تضيف الميثود اللي اسمها active tab. فتعالى كده ان احنا نضيفها active tab.
اكتف تاب رقم 2. تمام، نعمل سيف. دلوقتي لو عملت ريفرش مفروض ان هو الكونتنت عندي هتكون اكتف تاب طول الوقت. تمام، وانا عشان احط تاب ايكون، كل الحكاية ان انا هضيف ايكون، بعد كده هنا هضيف الهيرو ايكون. فانا هنا كده هفتح هيرو ايكون. تمام، بعد كده هنا اروح على التاب اللي انا عاوز اديلها الايكون. يعني مثلا قبل السكيما هنا اقول له انا عاوز اضيف ايكون. هنا مثلا information circle، وهنا في الكونتنت ممكن اضيف ايكون document text. وهنا مثلا في الميتا عاوز اضيف ايكون يكون مثلا tags. اعمل سيف كده، كده اروح اشوف الكونتنت اللي عندي. زي ما انتوا شايفين هنا في info، هنا في tags، هنا في الكونتنت document. تمام، شكله جميل جدا. دلوقتي انت تقدر كمان تتحكم في البوزيشن بتاع الايكون. ايكون بوزيشن، تمام، ممكن تخليه افتر او فور على حسب اللي انت عاوز تعمله. لو انت عملت ريفرش هتخليه اللي هو افتر بعد الميتا تاج. تمام، زي ما انتوا شايفين. او هنا ممكن تستخدم كمان الايكون بوزيشن اللي هو هيكون بدل ما تحطها تكست ممكن تحطها كإنم. تمام، يعني مثلا هنا عشان حطيتها تكست ممكن احطها هنا ايكون بوزيشن. برضو لو انا دلوقتي عملت ريفرش حاليا الموضوع زي ما هو، مفيش اي تغيير خالص. هو باي ديفولت هو بيحطها بيفور. تمام، انت ممكن تحطها افتر. هنا بقى الباج انت ممكن تحط مثلا نايس لوكينج باج. هنا لو انت مثلا عندك تاب زي نوتيفيكيشنز كده ممكن تحط لها باج زي كده. مثلا خلينا احنا نحط مثلا دي basic info باج. خلينا مثلا نخلي الايكون بوزيشن هنا بي 4. تمام، وهنا نبدأ احنا نحط له مثلا الباج بتاعنا. ممكن مثلا نبعت call back function زي كده للباج، بحيث ان هو يبدأ يعمل counting للتاجز قد ايه تاجز. تمام، وهنا لو انا كده عملت refresh هو انا بس عملتها بشكل اللي هو يكون التاجز هو عبارة عن relationship مع البوست، ولكن هنا عشان التاجز هي عبارة عن array، فانا هنا عملت count للايتمز الموجود فيها الارray. بحيث مثلا لو انا دلوقتي رحت للتاجز وضفت اي تاجز تانية. تمام، هتلاقي المفروض لو انا عملت سيف هتلاقي المفروض التاجز عندي اتغيرت بقت 3 زي ما انت شايف. فدي حاجة كويسة انت ممكن تعملها. هنا مثلا انت ممكن تكون الكونتنت، ممكن تكون مثلا هنا السلاج يو ار ال مثلا في كام كاركتر، حاجات زي كده. ممكن تغير البادج كولر بحيث ان هو مثلا يكون سكسس او حاجات زي كده. بس ده بالنسبة لفيلمنت تابس. اتمنى يكون الدرس عجبكم. بسلام.